سلام سلام كوراتن فتواتن شانالي بيتسب حمين يوخم ليدك عبيت واي حمي وعلهم كل سلام أنا سلام يا إكزابير مسكن نسخات مدو ما سلام كتخونو النات منه نايلو ما عنتي انت عايزخون زلو وعلنا حانت حافتي لصحافة اللي عرلو مالتيو لا عبتشالي هنا لكلاتنا كتغمنا أي فيديو صرح له مالتيو كافت عسرت نقرات التناقر هو حانت نتبك تتغمنا أي اللي يحس مالتيو عبز حز الساعات بوتا مجز عدي يبلسس ولا جزا مسرح إلى الحتتة النعمالتيو لكلاتنا يا زحتو زيا لكلاتنا يا ناي جزا مسارح لا يا ونشتن قنيسيو لام مرخص قدليو عندنا دمو بوتا لا هم تتفلط ولا كارتا للو يهون كارتا ليولي يهون كل حدا يهون السجين بوتا يفعل كل جزيلو لكم مالتيو بوتا يفعل عبز حز الساعات جزا مسرح دي يحش الناس ولا بوتا مجزع بتبلي يحط عمالتيو لخالف هو كم اللي سلهم يقدموا كل القناه يحدث سخونهم شير لايك سبسكرايب مغوار بيتسوونو بيتسوي سخونهم دما لايك شير نغورهم كتعاتو بتحتنا حتت معالتو للقو فيديو قطا لاخاتم سلالمص لايك غور حواتي لايك يتوحد لي اخاتم حزيل تابع يبل كل غزيه ያው ዝሮ ነኸትላ ጉዳይና ማለቱ ሎማ አንቲ ለምጽኒ ቦታዶ ምግዛይ ሕሽስ ዋላስ ገዛ መስራሕ ልትልሕቶ ማለቱ ያው አነ ካብዞም ሰሞያ ናይ ቦታ ልፈልጥለ ልጽወይኒ ነገራት አሎ ማለቱ አነ ውን ብቱ ባዓለይ ላመጻሁ አፍተ ስደት እንደ ዓመታት ገይረ حامي مقباري حش مالت كل نجار تمهر اللي خات لحالة في نجارات سيك تمهر اللي خات وص خديها ولا سبزح نجار خنا سرح خمس إخاسي تمهر اللي خا بتنا عدل له أكايدنا بتنا يسدس له أكايدس أو هو تخلو بزح نجار سليل تمهر يو أنا لبل عز حز ساعات زلوا ندحر بوتات أمام النت اللي بتخون خوين خن لجازع مسرح أي تشوكله حواتي أي تشوكله مخنياتو خلت الشعب تفعتو زي أطفلت عني أكن بزحت سب كاباخا يبلص اي كل ودت شعن تورحيو فوتين يخناي فودي ميديان نوكلوا غزا سريحه فوق سريحه حمزي عينه تسريحه حوي طلي مني كارتالي ولو خوينو مهندس فوريسو افريسوم لي منغست افريسوم لي منغستو وسيدومغو حغاولي ሆነቱ ቦታ ለውለዋ ኩላ ሰብ ሓንቲያ ስለዚህ ካብ ሰብ ለክ ትምሃር ትኸይሊኻ እቱ ለሓለፈ ነገራት አዓድለሎ ስደት ለለለ አተምሃርካት መጽኢና አነ ልብል እንድሕርዳ ካርታ ለይውሉ ኮይኑት ቦታ ከናይ መጀመርያ ገዛዶ ነሰርሕ ወይሲ ቦታ ምግዛ አስኳል ሓፍቲ ምኽር ክለግስልና ልበልክና ሓንቲ ሓፍቲ ለኩላትና እንዲዩ እንድሕርቱ ቦታ ተአማምነት ዘይውሉ ኮይኑ እቱ ቦታ ይጽናሕ ቢያንስኳ ሓደ ባጆ ወይ ደሞ ክልተ ባጆ ንሽተን ግድግዳ ልመስል መድሐዝ ቦታ ጎርሉ እንደገና እንድሕራ ቅርሻ ሃሊ ኮኑ አፍቱ እንዲኖ አፍተ ሓሸዋ አፍተ ጸጸር አፍተ ናይ ኮንትራት ልበዝሕ ብዙሕ ነገር ቅርሽ ስለልትውዲ እስካብ 8 እስካብ 700 ስለልትውዲ እቲ 700 800 እንድሕራ ሃሊ ኮይኑ ዘና ልበለ 200 ካርታኺ አፍ ካርታ ዘለዎ ግዜ ሓፍተይናቲ ለኩላትና ማለት እዩ ቅርሽ ለለክና አሕዋቴ እንድሕራ ተአማምነት ዘይውሉ ኮይኑ ትቦታ ካርታ እንድሕር ለይውሉ ኮይኑ ወይ ኣብ ነባር ትሕስቶ ካርታ ላይ አቶ ኮይኑ አነ ሐምዝየ ብና ዓበይቲ ተፈራሪሙ እዩ ወይ ደሞ ብውሽጥ ዓዲ ተፈራሪሙ እዩ ኣብ መዛጋጃ ቤት ላይ አተየ እሞ ከዓ ሕሚም ይልባሃል ላ ካርታ ከአትድዩ መንግስት ድዩ ኮስዶ ላይ ፈለጥክን 4 ገዛ 5 ገዛ አው ኮይንክን ተራይተብላ ተረዲኽና ንኽና ድሕር ግዜ ግን ስደትክን ምስሕፀረ ኩልና ስደትና ምስሕፀረና እንድሕር ዳ ሓንቲ ቦታ 7-8 ሂብክ ገዚኺ ድሕር ግዜ እስካብ 1.8 እስካብ 1.5 ሓምሽ ወጥ ርግፀኛ እያ ስለዚህ ለአሸይጥኻ አፍታ ደስ ልበለትኩ ቦታ ክትሰርሕ ትኽእል ኢኺ አሕዋተይ ክልተ ጃዕጥፋትና ንኾንለና መቸም ኣብዚ ሕስ ሰዓት ሰብ ሓምሌ እመን ትፈልጡ ለኹም ኢኹም ብዙሕ ሰብ አቦታታት ለሎ በተለይ ኣብ ወኪል ተቀመጠ ወኪል ማለት ሱልኻ ህንዱዚ ሚሊዮናት 1.5 ወቢልኻሲ እከለደኒ ወኪል ኢልኻሲ ለይተፈራረመ በቃ አግንኹ ቦታ ኢሎምሲ ለይተፈራረመ ለሲ ሱሎም በቃ ብእንትን ውህብ ለብልዎ ነው ብድሕሪ ግን بيمنا مدوال اسخلبزي اخوين كتدولي تو مسبات عرفت وكيل يخدو توكيل عرفت بعل جزا يخد حمزي دا اخوني قرش مشمطم خان قاعد فرط ولهم نايلو ما انت قرش الطفت صح نقو ايتتكاي سلازي انت ايك بالدليا بيمنا سلك مدوال بيمنا زرباليا يسلچيكا كوي يسلچيكا يبقى نايلو ما انت تنغر خيس صح نقو ملس اي مصكاي ناسلچيكا يلخد كل ነገር زربا يكون سلك مدوال يكون حمزي دور لي بوتا حمزي دو طيقوا لي تاي يكون لا بايدي لي مص تاي يكون لي فرم تاي يكون حمزي لي يكون يلخاسي بطعمي اب هيوت خا تصلعنت لكون حمزي ስለዚህ سلچيك بقى سلچي لكا كل ነገር ምርር ይልካ ይሓልት ሓድጎ ማለት ባይ ምንጫሩ በቃ ምንጫሪ ኻሲ
كل نجار مرر الكات حد قول لك مالتيو أنا زبل أحواتي معي عاوز أحس ساعات عند حرت أمام النت بوتا ليه بلخن كوينخن كارتكال أتيو تتصبيا بدحوري دما منم كوي هوني اتشديش تشوعات ميتي أبانك التقمط أو أبوتا خن جزء خز بوتا بتعمير خي زلو زي سمان مخرس أيد لي مخرسي أيد لي قرشسي مقمعتيو حمام بي بوتاسي ندحر تأمام النت زلو ندحر جزء خن كوينخن لا أتعبي لخن أفترت متشكل بوتا خن بدحوريو تجزء تسرح مالتيو جزء مسرح دما قرش كالب من قد سماع اللي ولو بحارو اندحر قرش حيز كن خوينخن حانت كلاس ويقلت كلاس ويسلست كلاس بزي قدس ناي ورحية جزء تسرح توينخا ناي ورحي بقى ورحس أخل خايا مالتيو قرش تهالي كمالتيو بحادة جزء سميتها خان حشوا خاص أتصرخا تندينا خا إمنها عرقة فبيلها كنت رات حيز خا تشتبل ما يخك قرارب تبل بقى توم ندق التر بيلهم خاتو علم لا ورحي بقيت خايا سلازي ناي جزء مسرح أي تهنفس حواتي اندحرت أمامنت زلو خوين خاعة كنتراتخن هيفخن بدن بغيرخن تعي بيتسب للكن عسرحة تأمامنت خوينا تبوتا مالتو تأمامنت اندحر لي ولو خوينا جين قلت تطفعت كي تطفع حواتي منو جزاتات لبلا عي تسرحة يوخن تبوتا ونحلي بدحري جين من قسريو كوسلو فراس ديو كوين ويسلا خالي دي كغيركن إنا منجست سكع بعالو لجورو كالجورو أي تجانا نقا كوله بقى أي تدخما وحالتيه أي أمني مناسي ويدمو متكل تعدلنا هم يجزان السرح دو قلت بلا حواتي له بزحات سلاللهن أو زخين خن أبعد خن هالخن متكل ندحر تخافي لخن خوين خن من بشجر يولي بعل خن بسم خن تخونه تسرحات خلاهن أمني مناسي ود من بشجر يولي تسرح خنه من بدخام لبهالي يولي مالت تحرق زي السحب وقتس أي مسأكني بمنجست سلال خن البها والساتم خفلي مناسي بحق يوم لبهو جن بتلي عاوز خن خن جزء خنو تو الفر ملخن حاوي يخون أبو يخون نيخون بزي قد السبعة يخون خا أموندو مالتي بزحنا جرسي ناجر ما كم سو خاسي ولا سي حقية بدحر عصوان كبان سحواتي بتعمي لخفي نجارينا بس حنانينا بصير زعد ناس قال نجاري تجيرونا ترى خاسي حوايات اليوم وقايات اليوم حمزية خوينا بقى حزسي حنتي بعد ما يلرأ هواسي على فيسبوك حنت حفتنا عنا خيت بتعمي أجنقتنا قنيا وا هامزي كون يكحنقية بيتسوية باللي إني باللي ودي حد قول عني إني لا تفكري ياس بتعمي يا خياتني مريم مالتشو ما تسي حدث عد عرو كونو كندي ناس يروحوا قشهم لهم تصلوا بتعمي بقى أجار خرورو النابل ما دا يسأل لي خين حاجز خا أجر خدك 7 عامت دك 8 عامت مسيل خا تمليت بيمنا مشفان نايدم ما تقولعو بزح نجار تخرخر نابل خا صيرخا مقعة عدا سبلق مات سوسي زي قاس أنا إحنا خوينا أونت بحق إيه مالتو دحر خاسين دحر بعد سعر الخال دخمل خليل الخان سخاتن شكل خن أكو ترجم يولي عبعدي مجمر يعني نجار عبعد الكنا خان الخا كله ولو تناته هيوت حسب خنيو مالتو إننا بوتا هامزي بلان جزا سلالي ولو تتقلي ما عبت المتبسيح لا بدحريكوا جزابيري مسكن وصيا بصل حد البامات حواتنا دويلنا لا تناجرة مالتي إننا سبكا سبي بلص حواتي زرو بوتا خن مجزع يبلص حالتي بوتا ندحر هاليكن بوتا موسق يالتبلص عاوز حسعت أو عاد خن خير خن ولا حنت جزا خن بعد خن تسرح إيها مغنياتو كاب جبر اللي تبي بعد خمس راح يحش عاوز حسعت إنا تعيك ولدلي نالو معت مغري إذا أتمسني رحواتي معري أي تيج أنا نغا بخالي فيديوس كعكال مسس السنة يدك عبيت ويه تموتشكم تخونها لايك شير ناقورهم تو باي باي.